سلام سلام سلام، كي خوتي خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا غاية وبصحه جيدة. كما كتشاهدوا معنا في هذا la vidéo، اليوم عندنا الدولمه. واه رواحي اختي، شوفي الدولمه عندي البنات. انا تقريبا هاد الدولمه الناس كاع تعرفها، الامهات تاعنا تاني كانوا يعرفوها ويديروها من بكري وكاع. جا انا بغيت ندير المبتدئات، كان اللي ما تعرفش ديرها ان شاء الله تعجبها وتنال اعجابها وتجيها ظريفة وخفيفة على القلب ان شاء الله يا ربي، وتجيك ساهله حبيبتي وتجيك ساهله. كما راكم تشوفوا هنا البنات، راني نقطع فيها وراني ذقتها، والله البنات جات روعه. سيوها ان شاء الله وما تبخلونيش ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. وحبيبتي بيوصلك اي جديد عندي، تضغطي في زر الجرس بيوصلك اي حاجة نطيبها راح توصل حبيبتي. هنايا بسم الله البنات، هنايا هنا كان عندي les anchois صغيره. راكم عارفين باللي les anchois صغار اللي غير تقلعي لها الشوك ودي تطحنيها ديريها دولمه. كيما راكم تشوفوا هنايا البنات، هنايا راه عندي واحد مغرف كبيرة البنات نتاع الكمون. تعرفوا باللي السردين ولا الحوت يبغي الكمون بزاف البنات. هنا عندي الملحة، هنا البنات عندي زوج مغارف صغار ولا مغرف كبيرة نتاع طوماطيس concentrée ونص مغرف صغيرة نتاع la moutarde البنات. هنا عندي شوية نتاع الحبة الكحله والفلفله حمراء. انا ما كاش متواجد عندي، كان عندي غير فلفل حار درت غير شوية. الا كان عندك فلفل حلو ديري مغرف. وهنا عندي كاس قل ربع نتاع روز، وهنا عندي ربطه تاع معدنوس والثوم البنات، حب والثوم مسكرفج والطوماطيس زوج حبات مسكرفجين وحبه بصل مسكرفجه. كيما راكم تشوفوا هنا البنات، راني حطيت في ال hachoir تاعي البنات، ما تنغمنيش، تحطي كلشي في ال hachoir وطحني وتجيك روعه البنات. كيما راكم تشوفوا هنا راني حطيت رطل تاع سردين ولا les anchois. كيما راكم تشوفوا هنايا راني نقسم في les épices تاوعي. هنا عندي مغرف صغيرة نتاع طوماطيس concentrée، نص مغرف صغيرة نتاع la moutarde، هنا مغرف صغيرة نتاع الكمون، وهنا عندي الملح البنات. كل وحده والذوق تاعهم. هنا البنات هنا عندي شوية نتاع الحب الكحله البنات، هنا عندي شوية تاع فلفل حار. من الاحسن ديري فلفله الحلوة، انا الله غالب على الافراد العائلة والاطفال ما نقدرش نكثر الحار بزاف. هنا عندي ربطه صغيرة تاع المعدنوس، والبنات هنا ما حطيتش الثوم، نسيت البنات. المهم هنا حطيت الثوم، انا من بعد حطيت الثوم ميكسيته البنات. ما تميكسيوش مليح مليح حتى يولي لك جاري ولا مشي مليح وكاع. انا يا دوك تشوفوا راهي تبان لكم ميكسه مليح مليح، انا مانيش ميكسيتها مليح مليح، راني حطيت هكا كيما راكم تشوفوا هنايا. هادو دوك نزيد نكمل عليهم غير بالمغرف او صاي، ونزيد نحط هنا البنات الروز تدريجيا ونشوف عيني هي ميزاني. انا حطيت كاس قل ربع نتاع روز، تقدري تزيدي تقدري تنقصي، كل واحد وعلى حسب السمك اللي عندك. الا كان عندك كيلو تقدري تعمري كاس، ما عندكش بزاف ديري كيما انا عندي رطل دارت لي هذه الكمية نص كاس ولا البنات كاس نقصي منه ربع. كما راكم تشوفوا البنات هنا نروحوا للمرق اللي يطيب فيه الدولمه نتاعنا. هنا عندي البنات هذيك الحبة تاع البصل المتوسطة المسكرفجه، نحط معاها البصل. حطيت البنات الزيت والبصله وزدت معاها شوية تاع الثوم وواحد 3 سنات هكا البنات. هنايا ندير النار متوسطه ونقلي البصل تاعي، ما نحرقش البصل تاعي والثوم باش ما يمررلكش الماكلة البنات. خلوها غير تذوب وتطلق الماء تاعها، من فما نبدا نحط المكونات تاعي تدريجيا. دوك تشوفوا قدامي هنا البنات راني نخلط فيها ونقلي، وان شاء الله تنال اعجابكم هذه الوصفة. وكما قال لك دعوه الخير، وهذه الوصفة من بكري نديروها، وصفه قديمة كانوا امهاتنا يديروا des fois حتى معاها هكا يعاونوا بها، حتى هكا يديروا معاها شوية زروديه وشوية بطاطا البنات. كما كتشوفوا هنا راني حطيت دوك زوج بصلات، بصله عفوا، والثوم، وزدت طوماطيسه ولا زوج مسكرفجه، وزدت المغرف الصغيرة اللي كانت باقيت لي تاع طوماطيس concentrée راني قليتها معاهم. ونزيد تاني هنا البنات هذيك شوية نتاع الفلفل الحار وشوية نتاع الحب الكحله اللي كانوا باقيين لي البنات. هنا les épices كما قلت لكم والمكونات الاخرين راني قسمتهم، نص درته في الحشو نتاع الحوت والنصف نتاع la sauce. كما كتشوفوا البنات هنا راني نحط في الملح تاعي هنايا كما راكم تشوفوا، وهنايا البنات المغرف الصغيرة اللي كانت باقيت لي نتاع الكمون البنات. هنا ما تخافيش، الحوت يبغي الكمون اختي، يبغي الكمون، الكمون يبغي الليم، يبغي اختي غير وجدي وصاي. كما كتشوفوا البنات هنايا قلي البنات. هنا انا ما نقليش les épices، ما هنايا راني كي رحت directement راني درت الماء باغي نمرق la sauce تاعي. كما كتشوفوا هنا عمرك ما تقلي les épices، كي تقلي les épices البنه كاع تاعهم تروح، عمرك ما تقلي. هنا البنات قلي انت في خاطرك البصل وكل شيء عاد ومن بعدها مرقي. البنات هنا المهم هنا الكاس اللي عبرت به نتاع الروز راني درت 4 كيسان نتاع الماء كيما راكم تشوفوا هنا، وراني غادي نحط البولات نتاعي تاع الروز والحوت كما كنتوا تشوفوا هنا. البنات تكون نحطهم غير تدريجيا غير بالعقل باش ما تتفتتلكش كيما هنايا. والبنات هنا الحشو كي تقعدي تخلطيه في ال hachoir ولا لقيتيه جاري زعما كيما نقولوا ما يتلمدلكش في يدك، ديري معاه واحد نص مغرف نتاع la chapelure ولا مغرف، ما تزيدش كثري منه. البنات انا جاني قد ما نديرش فيه، عمري ما درت فيه la chapelure ولا فرينه ولا باش تلمي، لا ما يجينيش شباب وما يجينيش بنين. كما تشوفوا انا الزوج تاعي جاب لي les anchois صغار البنات، وهذوك les anchois راكم عارفين ماشي زعما ماشي شاد روحه مليح هكا عادي، قلعت له الشوك، قلعت له راسه الشوك وكلشي ونقيته. من بعدها راني بغيت نديره معاكم الدولمه. كما راكم تشوفوا البنات هنا راني نحط البولات تدريجيا، من البنات هنا من نمرسهاش غير بالعقل ونحط حبه حتى حبه. وهنا البنات كما كتشوفوا هنا نغلقها ونخليها تطيب على خاطرها، هنايا استغرقت الوقت نصف ساعة. وهنا بعد ما طابت لي الدولمه نتاعي غادي نزينها في الطبق تاعي كما راكم تشوفوا هنا البنات مع المريقه تاعها، جات الله الله وخاطره روعه روعه روعه. وان شاء الله تنال اعجابكم هذه الوصفة، وما تبخلونيش باشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. البنات دعموني، راني قليله في الدعم، دعموني والله يحفظكم والله يخليكم ليا ان شاء الله يا ربي. وفرجه ممتعة احبابي، bisous bye.